اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عودت رجعت لكم مريرة أخرى بوصفة اليوم مزيانة والريحة بنينة والمشهد قدامكم يحكي وحده. اليوم حبيت نعطيكم طريقة تحضير كيكة بمذاق البوفري والنوازات، حاجة خارقة للعادة وبنينة بنينة، صدقوني ريحة الكوجينة ما تتوصفش. بالحق مقادير متوفرة في كل دار، ونتحصلوا على كيكة هشوشة وبنينة كيف ما هذه اللي قاعدين تشوفوا فيها ولا أروع. إن شاء الله تتفرجوا في الوصفة وتتبعوا المقادير الكل خطوة بخطوة، وإن شاء الله تعجبكم يا ربي. إذا عجبكم الفيديو ما تنسينيش في جيم، في تعليق، في بارتاج بين الأصحاب والأحباب. وتو ما تبقى لي كي نقولكم مشاهدة طيبة وشهية طيبة، وانتظروني في وصفات أخرى قادمة إن شاء الله. نتعدي ونشوفوا المقادير مع بعضنا. عندي 4 بيضات يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، باكو سكر فاني، باكو خميرة مرطبات، 100 مليلتر زيت النباتي، 100 مليلتر حليب بدرجة حرارة الغرفة، 150 جرام السكر العادي، 100 جرام هنا خذيت بوفريوة حمرتها بالباهي ورحيتها، وهنا عندي 200 جرام دقيق أبيض اللي هو الفارينة. نبداو على بركة الله عملية التحضير. ناخذ الباكو متاع الخميرة نحطه مع الفارينة باش من بعد نهويوهم مع بعضهم باش نتخلصوا من التكتلات اللي موجودين فيهم. نحطهم على جنب، نحطوا البفريوة كيف كيف على جنب، ونبداو في عملية التحضير. ناخذوا الصحفة اللي باش نحضروا فيها. اول حاجة باش نفقص فيها هذيك ال4 بيضات، كما قلت لكم لازمهم يكونوا بدرجة حرارة الغرفة باش تنجح معنا الوصفة. سي بون، لهنا حطيت ال4 بيضات متاعي. به في المرحله هذه تو مش ناخذ عليهم 150 غرام نتاع السكر العادي، مش ناخذ معاهم هذيك باكو سكر الفانيليا. به هذوما باش نركزهم بالباهي مع بعضهم اللي نتحصل على ميلونج ابيض متجانس. نخدموا فيتيس قويه بطبيعه الحال باش تعطينا النتيجه الممتازه. لهنا بعد ما تحصلت على خليط ابيض تو مش ناخذ 100 مليلتر نتاع الحليب، وانا ديما نركز ونضيف بشويه بشويه، ما نضيفوهاش على مره وواحده. سي بون، لهنا كملت الكميه نتاع الحليب. هنا تو باش نضيف هذيك ال 100 غرام نتاع البوفريوه، عرشتها بالباهي، حمرتها بالباهي ورحيتها. صدقوني الريحه بنينه ما نحكي لكمش على الريحه نتاعها. لهنا توا بعد ما خدمت مقاديري الكل بالباهي مع بعضها، توا في المرحله هذه باش نحيو الركاز الكهربائي وباش نستعملوا الركاز اليدوي. به هنا باش ناخذ هذيك ال 200 غرام نتاع الدقيق الابيض وهذاك باكو الخميره، ولازم باش نهويوهم تعطينا النتيجه ممتازه للكيكه متاعنا. سي بون، هنا كملت هويتهم. هذوما الحبيبات تخلصنا منهم. توا كما قلت لكم باش نستعمل الركاز اليدوي، والا حتى انفوا بالسباتيل ولا بالفرشيطه ما يقلقش. هنا نحاول نخلط هكا من اللوطه الفوق لين المقادير متاعي الكل تتجانس مع بعضها باش نكملوا 100 مليلتر متاع الزيت. وهذيك الاستيوز اللي ديما انا نعطيه لكم في اللي كيك، ديما نحطوا الكميه متاع الزيت في الاخير باش تعطينا النتيجه الممتازه. لهنا انا في المقادير اعطيتكم 200 غرام فرينه، إن فوا حسيتوها جارية شوية تنجموا تزيدوها بما أنه يختلف من حجم البيضة إلى أخرى، ومن الفرينة إلى أخرى حسب النوعية نتاع الفرينة اللي تخدموا بها. فما فرينة تشرب وفما فرينة ما تشربش. بالنسبة لي أنا مش نكتفي بال200 غرام اللي أعطيتهم لكم من الأول. نحاول هكا جيست مقاديري الكل تتخدم مع بعضها، لا أكثر ولا أقل. به ملي بديت في عملية التحضير حطيت الفرن متاعي يسخن
على 180 درجة، نار من اللوطة ونار من الفوق باش يسخن لنا بالباهي باش ندخلو الكيكه نتاعنا تطيب. توا بعد ما تحصلنا على الميلونج هذا، تو ماشي ناخذ هذيك كميه الزيت النباتي ومش نضيفها ونواصل في عمليه التخليط لين الكلهم يتجانسوا. الاستيس هذه ديما نعطيها لكم علاش تعطيكم طراوه وبنه وخفه للكيكه نتاعكم. صدقوني جربوها لاستيس وعلى ضمانتي، وبرشا اخوات جربوها ونجحت معهم. شوفوا القوام اللي لازمكم تتحصلوا عليه. كما قلت لكم انا ال 200 غرام جاوني معدلين ومريقلين، وانتم حسب اللي متوفر عندكم. باهي لهنا تو باش ناخذ القالب اللي باش نخدم فيه الكيكه، باش نعمل له كوش سمحه من الزبده باش نضمن الكيكه نتاعي ما تلصقليش. نعمل له هكايا بالباهي بالزبده، حتى انه فوا مش متوفر عندكم الزبده تنجموا تدهنوه بالباهي بالزيت. ومن بعد بطبيعه الحال مش نرشوا عليه شويه دقيق ابيض شويه فارينه باش نضمنوا الكيكه نتاعنا ما تشدش معانا وتعطينا نتيجه ممتازه في النهايه. شوفوا القالب هذايا برشا اخوات يتشكاو منه خذاو منه، قالت اللي لصقنا الكيكه. راهو انا عندي توا بريسك العامين نستعمل فيه وديما نطيب فيه لي كيك نتاعي. عندي برشا كيكات مصورين في القناه فيه وراهو ناجح 100%. يعني ما صار له حتى شيء وما تلصق ليش الكيكه. جيست نعملوا لاستيس هذيا لا اكثر ولا اقل. شوفوا حتى هكايا الجناب نحاول ندهنهم بالباهي بالباهي. سي بون لهنا كملت دهنت المول نتاعي بالباهي. توا في المرحله هذه باش ناخذ شويه دقيق ابيض كيف ما قلت لكم ونحاول هكا نرشو. سي بون توا ما تبقى لي كان باش ناخذوا هذاك الميلونج اللي تحصلنا عليه ومش نصبوها وندخلوها تطيب على روحها. سي بون لهنا نصبوا الكونتيتي اللي تحصلنا عليها. بالنسبه لكم تحبوا تخدموا في مول كيما قاعده نخدم فيها انا الفورمه الصليه، كيما تنجموا تخدموا في قالب نتاع هذيك الكيكه الطويله، قالب عادي انتم احرار في ذلك، لكم حريه الاختيار فاش تطيبوا الكيكه نتاعكم. انا ديما نحبذ الكيك هكايا يكون في المول هذيا زمنيه حاجه تربينا عليها من الصغرى. سي بون لهنا كملت صبيت الكونتيتي اللي عندي الكل. توا في المرحله هذه ما تبقى لنا كيف ما العاده والله لا تقطعنا عاده باش نحاولوا نحيو هذاك الهواء اللي موجود فيها. كيف ما هكا هذيك الفقاعات نتاع الهواء الكل تخلصوا منهم باش تعطينا النتيجه الممتازه. لهنا كيما مش طيبوها كيما مش نطيبها انا هكا سامبل، ماني مش نزيدها حتى شيء بما ان في وسطها البوفريوا مانيش باش نزيدها. كيما تنجموا ترشوا عليها شويه بوفريوا شويه لوز شويه بيبيتو شوكولا اللي تحبوا انتم. انا راني باش نحتفظ بها هكا بما ان نحب ناكل نطعم الجو البنينه نتاع البوفريوا اللي في وسطها لا اكثر ولا اقل. من بعد ما تطيب نرجع لكم باش نشاهدوها في صحين التقديم. وهذه لهنا الكيكه نتاعي بعد ما طابت وبردت ونحيتها من القالب نتاعها. شوفوها ما لصقتش بالكل. علاش قلت لكم راهي لاستيس ناجحه 100%. هذه هي في المشهد نتاعها النهائي. ريحه البوفريوا طالعه ما نحكي لكمش على ريحه الكوجينه قداش بنينه وقداش تحفونه. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، ان شاء الله تتبعوها خطوه بخطوه وتجربوها وتنجح معاكم بطبيعه الحال. توا ما تبقى لي كان نقول لكم ما تنسيونيش في هيك التعليق المزيان والتحفون كيفكم وباش تجربوها وتشجعوني باش نزيد نقدم لكم اكثر واكثر. مشاهده طيبه وشهيه طيبه للجميع.